عسلامة، مرحبا، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا رب الناس الكل تكونوا في خير وتكونوا في نعمه وفي صحة جيدة وفي احسن الاحوال واحسن الظروف. ان شاء الله نهاركم زين وان شاء الله نهاراتكم الكل يا ربي من اسعد الايامات. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. ان شاء الله الفيديو بتاع اليوم يعجبكم وان شاء الله ينال اعجابكم. كان عجبكم الفيديو ما تنسوش باش تشجعوني بلايكاتكم وتعليقاتكم المزيانه. ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير الناس الكل. مرحبا بكم في القناة، مرحبا بالمشتركين القدم، مرحبا بالمشتركين اللي انضموا جدد للقناة، مرحبا بكم الناس الكل. جيتكم اليوم فيديو خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم، ان شاء الله يعجبكم. باش نشارك معاكم القضية نتاعي. الصباح خرجت مشيت للسوق باش نقضي قضيتي متاع الدار، يعني كل جمعه متعوده كان نخرج نقضي قضية كاملة متاع جمعه كاملة باش وسط الجمعة كان نبدا مرتاحة. خديت طريف خضرة، طريف غله، خديت كعبات حشيكم كعبات حوت، وخديت حاجات ناقصيني للدار. انا كل جمعه نمشي نقضي قضية جمعه كاملة باش نبدا مرتاحة. وهيك كان عجبوني فازيت زاد هيك في السوق باهيين ناخذهم. خديت كما شفتوا المبخره هذيك عجبتني، رخيصة ب 12 دينار هكا هو خذيتها. خذيت طريف باش الصغيرات. متعودة زادة ديما نمشي للفريب كي يعجبونيش حاجات باهيين. اليوم والله يعمل دورة ما عجبني حتى شيء، وزيد مزروبة اليوم والله يا البنات، ما حبيتش نبطة والدنيا سخنت زادة، وماذا بيا نروح بكري زادة باش نحضر فطور الصغيرات. غاديك يا البنات راني نتفرج على الكروفيت، شوفوها مازالت تتحرك. قاعدة نشوف كيفاش نحرك فيها باش تبدا تتحرك. شفتوا البنات هكا هو. خملت القضية نتاعي كما شفتوا، حطيت كل حاجة في بقعتها، حضرت الفطور نتاعي. الفيديو نتاع اليوم يا البنات خفيف ظريف، ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله ينال اعجابكم. ما تنسوش باش تشجعوني بلايكاتكم وتعليقاتكم المزينة. نصلوا على النبي البنات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفطور نتاع اليوم يا البنات عملت لهم حاجة خفيفة، لقيت انهم طريف فريت، عملت سلطة مشوية وعملت شوية كعبات حوت. هكا هو اليوم سخنت الدنيا، عاد الواحد بدي يعمل حاجات خفيفة. وطريف سلطة خضراء زاد عملت لهم، قطعت لهم شوية سلطة خضراء. وهكا هو حبوبة قلبي الغاليين، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يرزقكم ما تتمنوا الناس الكل. اللي مازالوا مشتركوش في القناة فضلا وليس امرا اشتركوا في القناة، ونلتقى ان شاء الله في فيديو جديد ونهار جديد. وتوا bye bye.